شو تقولون؟ قصيدة تقول قل لي ايش يقيم البشر؟ اي. قال لي ايش يقيم البشر؟ قلت له المواقف. ضحك، قال اللي يقيمه فلوس. يابا. فاجأني يحكي بثقة. اي. وبي حكي وجهة نظر بالواقع الملموس. تبدلت كل القيم، لي فوق صار الجدم وجوا مكان الروس، وسيزيف عاف الحجر وبخصره ضم خنجره رايد يدج زيوس. اخ العبد لو قعد بمكان ربه ايش كثر فوق الكرامة يدوس. وقلت له الحياة هم وهم، اللي يسولف على النجم هم مو شرط متروس، معظمها من الخجل، لا تستخف بالبشر لما تدنق الروس. وقال لي نظرتك وهم، وطيحة الشبان امس. تقول الفعل معكوس، فوق القبر شخبطوا واللي شخط والقتل نايم رغد محروس. صح دربه يمشي عدل بس لا تثق بيه ترى يدميك مشي الموس. وحكي شبيه الرعد خلاني قطرة ببرق انزل اظل مهووس. استجمعت حيلي بتعب، زحت الدموع وقمت ارجف رجف ممسوس. وقلت له سؤالك شنو؟ قال لي شي يقيم البشر؟ قلت له لي قيمة فلوس. وسلامتك. اقتنعت به؟ لا مو اقتنعت، انا ما جاي من باب الاعتراض على الواقع. إيه. وقلت هاي القصيدة. نعم. قصيدتك حلوة. الله يسلمك، انت لا.